اهلا وسهلا بيكم في محطة اتوبيس 6. هكون معاكم انا فاطمة محي الدين، واحنا دلوقتي في محطة على الماشي. الانترنت والسوشيال ميديا المفروض سبب من اسباب التقدم في العالم كله. يعني انت دلوقتي تقدر تلف العالم كله او تعرف اي معلومة وانت قاعد مكانك. بس الموضوع بقى مرعب على الكبار قبل الصغيرين كمان، وده هيكون موضوع حلقتنا النهاردة. هنروح فاصل وهنرجع تاني، ما تروحوش في اي حتة. ورجعنا لكم تاني بعد الفاصل، مستمعين راديو محطة اتوبيس 6، ولسه مكملة معاكم انا فاطمة محي الدين، واحنا دلوقتي في محطة على الماشي. يعني ايه واحنا ماسكين الموبايل وبنقلب كده نلاقي واحدة ست بتقلي طعمية في أوضة النوم، لا وكمان بتكيد في واحدة تانية؟ انت كده فلة يعني مفيش منك اتنين؟ يعني ايه نقلب ونلاقي مجموعة شباب ووسطهم بنت سايبة بقها وبتتكلم من مناخيرها وتقول اسم الأكل بطريقة مقرفة؟ طفحتونا اللقمة. المرعب في الموضوع انهم بيبقوا ترندات وبيعملوا كمان أعلى مشاهدات، وما بين كل ده المفروض ان احنا نطلع جيل كويس ومحترم. الموضوع مسلمش منه حتى الأطفال. يعني ايه أطفال عن طريق الإنترنت يعرفوا لعبة يحضروا بيها جن؟ يعني ايه أطفال يعملوا مع بعض فيديوهات تحدي ممكن تموت حد فيهم لأنهم ببساطة بيكتموا نفسهم لفترة معينة؟ العيب مش في الإنترنت، العيب والمشكلة فينا إحنا مش عارفين نستخدمه صح. الكبير والصغير نسي هويته ونسي عاداته وتقاليده. مش عيب إننا نتقدم ونعرف كل حاجة، بس خد اللي على مقاسك واللي ينفعك. خد مني خلاصة الكلام كده على الماشي. اعرف وافهم كل حاجة بتدور حواليك، بس خد منها اللي ينفعك ويفيدك. الانترنت والسوشيال ميديا بتساعدك تلف العالم وتعرف كل حاجة وانت قاعد مكانك. خد منها اللي يغذي عقلك ويقدمك. بلاش تنسى عاداتك وتقاليدك، بلاش نسلب مننا هويتنا اكتر من كده. وبكده تكون خلصت حلقتنا النهاردة. كنت معاكم أنا فاطمة محي الدين من محطة أتوبيس 6. استنوني في حلقة جديدة في برنامجكم على الماشي.